كنشوفو مسكين كيدور وكيشوف فينا وكيقول لنا شاهدوا. غادي نقولوا معمل سري، واخا مقدم فين هو؟ ماذا هاد السيد عنده معمل سري؟ اذا مقدم كان واكل. نجيو صراحه، لا هو ما كانش سري. وإلا اضطر الامر بينا نعطيوه كل شيء، يتحمل هو العقوبه ديال كل شيء. كنا حنايا ماشي باترون، بحالو بحالنا. حنا اللي بقينا بالروح، واش كتظن حنايا مزيانين؟ انا كنجيو نعسو كلشي كيرجع لنا بحال يلا عاد شوفنا. هو المسؤوليه ماشي ديالو هو خاي، واش هو اللي جا وعمل فيضان؟ العوامه ملي وقع فيها فيضان عادي اللي كان مسؤول عليها؟ هذا سؤال. واش مولدي كان معمل كان مسؤول عليها؟ لا. اذا ديال من مسؤوليه خصني نفهم علاش حنا غادي نخليو المسؤولين اللي حنايا طبعا كنخافوا نهضروا عليهم وكنمشيو نهضروا غير على ديك الحيط اللي قصير حيت غنقدروا ننقزوا عليه. وإلا اضطر الامر بينا نعطيوه كل شيء، يتحمل هو العقوبه ديال كل شيء. المسؤولين عن الطرق وما عرفش اللي كيسميوهم كل واحد الوزير ما عارف ديالاش، هادو ما كنقدروش نهضروا عليهم. شوف انا كنهضر نيشان، واخا انا ما عرفاش واش غدا ولا بعدو يهزوني حتى انا يسردوني مور عادي، ولكن ماشي مشكل. الواقع هو هذا العسك، هذا هو الواقع. السيد ما كانش عنده معمل سري يا خاي، الا هو معمل سري اذا حنا نلتجئوا لحاجه اخرى، غادي نشوفوا حاجه اخرى وهي راها كبيره ماشي صغيره. غادي نقولوا معمل سري، واخا مقدم فين هو؟ ماذا هاد السيد عنده معمل سري؟ اذا مقدم كان واكل. نجيو صراحه، لا هو ما كانش سري، حيت حنا كنا كيجيو ترونسبوريس فيهم مصيبه ديال عباد الله كتنزل في 7:30 الصباح، في 5:30 الصباح كيجيو من مورانا. ساعة الغدا كتجبر كلشي خارج بالطابليات ماشي يتغدى، لان حنا يجينا على الشارع كل واحد كيمشي يتغدى. انتوما هادشي هذا كامل ما شفتوهش، ما هو سري، راه ماشي سري. خاي كنا حنايا ماشي باترون، حنا وعادين ما كناش خدام هو الباترون، بحالو بحالنا. يعني السيد كافح من المشروع ديالو بحالو بحالنا، كيما كيجي لعندنا كيجلس مثلا بوست فيه مشكل كيجلس هو كيخدم فيه، بلانشا يمشي بلانشي عادي عنده، يهود للمواكن كيجلس فوق الريكطه عادي. هاد الناس المعلومات هادو ما محتاجين فيهم. واش فهمتي؟ يعني السيد ما كانش كيتعامل معنا بالافقيه كما ماشي باترون، يعني بحال اخ سي صا كيجي لعندنا عادي. انا وحده من اللي نجاو من ديك الفاجعه. كنتي نتاعي ديك الساعه؟ لا كنت الفوقي. شوف هو فاش نقدوه السيد كيدور وجهه كيشوف شكون اللي خرج، شكون اللي باقي، شكون اللي كاين، شكون اللي قالوا غير مع الناس واش خرجوا ولا لا، واش عايشين. ولو كان واحد اخر اخاي ماشي شغله فيك، بقيتي ولا ما بقيتيش ماشي شغله فيك. لا شو هو هيدور يشوف فيك انت واش خرجتي ولا لا، ينقد نفسه هو ما بين الحياه وهيداك وكيسقسي كاين واحد الفوطو ديالو وكيسقسي كيقولوه راه ديالك. لا هو كاين كيسقسي هو كيموت والهضره ديالو كيوصل للناس لانك كيحسبوا بحال خويا. شوفوا الناس واش ماتت، شوفوا الناس واش ماتت. انا هذيك الساعه كانوا خرجونا شي الاولاد من الداخل وهذه هزونا فوق الكتفين ديالهم تبارك الله عليهم. من هذا المنبر كنحييهم كنقول لهم ما شاء الله عليكم، زعما حتى شي واحد ما قدر يعمل كما عملوا هما. جاو ودخلوا خرجونا وهذه. انا الساعه اللي وقفت هكذا فوق السطاره باش نخرج كنشوفوا مسكين كيدور وكيشوف فينا وكيقول لنا شاهدوا واحد الصوره ما كيقول لا اله الا الله. الله يوقف معاه الصوره. انا اللي كنطالب من المسؤولين
هما الله يشافيه ويعافيه. يشوفوا من حاله الصراحه، لانه هو ماشي مسؤول على هادشي هذا كامل. سيد بالقوانين ديالو، بلاش الانسان ما يبقى يفتي في الطهر ديالو شي حاجه ما كايناشي، وبلاش الانسان ما يبقى يهز مقاطع فيديوز ويركب شي مع شي ويرد اللومه كامله ليلو. هذه ماشي مسؤوليه ديالو اخاي. شوف اخاي ديالي شوف، ماشي هو اللي واش حنا غادي نمشيو نقولوا علاش طاحت الشتا حيت طاحت بالسبه ديالو ولا اخاي؟ هذا جهل، هذا جهل. انا كنتمنى من المسؤولين يشوفوا الحل من الطرقات ديالنا القوادس اللي عندنا باش ما تكررش هذا الشيء هذا. حنا نقولوا هذاك ما كانش معمل، هذاك راه كان كلوب ولا اي حاجه، كان هيوقع فيه نفس المشكل. كاينه ولا ما كايناش يا اخي؟ علاش حنايا غادي نقولوا ودي حيت معمل تما وديك الشيء باش وقع هايداك؟ لا، هو ما وقعش هايداك. ايوا ما وقعش هايداك حيت هو معمل، ما وقعش هايداك حيت عادل اللي كان مسؤول عليه. راه عيب وعار. وبالنسبه لبنادم انا قلت لك كنطلب منه ما يبقاوش يوزوا فيديوز ويعملوا اللقطات اللي كيبغيو ويركبوهم كيف ما كيبغيو باش يعملوا بروباغندا فوق طهر عباد الله. الانسان خصو يكون شويه منطقي. هذه راه واقعه ماتوا فيها الناس، وهذوك اللي ماتوا مساكن الله يرحمهم، الله يوسع عليهم، الله يغفر الذنوب ديالهم، الله يسهل الامور لاي واحد. ولكن حنا اللي بقينا بالروح واش كتظن حنايا مزيانين؟ حنا كنجيو نعسو كلشي كيرجع لنا بحال لا يلا عاد شوفناه. راه ما سهل على حتى شي واحد. وكنطلب حتى من داك الناس اللي كيردوا اللومه الباترون ديال الاولياء ديال الامور ديال ديك الناس اللي ماتوا معانا وكيقول لك حق اللومه الباترون، وهذه عيب عيب. تينا كون جبرتي بلاصه اخرى تخدم فيها بنتك وديتيها ليلو، كما كان عاجبك الصالير ديالهم وانتنا كتشبرو يعجبك الحال دابا حيتاش ماتت، ماشي مشكل. ونزيدك اخاي حتى هذوك الناس اللي كيقصحوا علينا بالهضره في الكومونتيرات على الفيديوز ديالنا كيقول لك يا ودي خدامين في مرأب ما عندهم شي قيمه. انا الدوله ما عطاتنيش شي حاجه احسن باش نمشي ليله، انما هو كان انا جالسه في الدار ديالي في الوقت ديال الازمه وهو كيقلب على الخدمه باش يعيط لي نخدم. بالنسبه لي انا حامله ومراه مريضه بالسكر ماشي اي واحد غادي يقبل يخدمني، لان حنايا المجتمع ديالنا هيدا عامل كيشوف اللي كيبغي وكيخلي اللي كيبغي. ومسكين هو الله يشافيه الله يهز عليه. السيد الله يعمره سلعه قلبه بياض ما شاء الله عليه، زعما ما عمره تعامل مع شي واحد بتكبر ولا انا باترون نتوما غير خدامه، لا بالعكس اخ صراحه. وشوف حنا من موراها اخي ما نكذبش عليك، انا لو يرجع وان شاء الله يرجع يوقف على رجله نمشي لعنده، ولو يكون موطا اخر حسن نمشي لعنده، حيت هذاك الشيء ما وقعش باليد ديالو، وقع بالاذن الله سبحانه وتعالى. قدر الله وما شاء فعل، ولا اله الا الله على اي واحد مات مساكن الله يرحمهم الله يوسع عليهم. وحنا يلا يكون في العون ديالنا حنا وهذاك السيد مسكين. الانسان خصو يكون شويه منطقي. هذه راه واقعه ماتوا فيها الناس، وهذوك اللي ماتوا مساكن الله يرحمهم الله يوسع عليهم الله يغفر الذنوب ديالهم الله يسهل الامور لاي واحد. ولكن حنا اللي بقينا بالروح واش كتظن حنايا مزيانين؟ حنا كنجيو نعسو كلشي كيرجع لنا بحال لا يلا عاد شوفناه.